Hi guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ So get ready with me، طالعه هيك طلعه بسيطه، ما بعرف وين بس طالعين. So راح اعمل makeup clean وراح فرجيكم ال outfit اللي راح البس. بنفس الوقت راح ندردش ونعطيكم هيك نصائح تستحقوها. فلا تنسوا تعملوا لي like، subscribe، وهاد اسم الانستا وهذا اسم التيك توك، فاعملوا follow. ويلا نبلش ب my makeup. ما لقيت شي هيك بعمله حتى يعمل لي شعري، حتى هيك مكياج في راحتي. So عادي عادي، احسبوا حالكم ما شفتوا شي وما ركزتوا، ما تركزوا ما تركزوا ما تركزوا. بحس هيك كملت ال outfit. ايش رايكم؟ So خلينا المكياج، already عامله my skin care، بس راح ارطب شفايفي. رطبتهم، okay هيك حلو. خلينا نعمل هلا الميك اب. اول شي راح بلش بال concealer. Okay guys، عملت هذا ال concealer وعم بدمجه. So guys، سنة جديدة يعني فرصة جديدة، محاولة جديدة. فأي أحد عنده هيك طموح أو هدف أو حلم يروح يعمل vision board مثل ما قلت لكم في الفيديو تبع ال vision board ويبلش. يعني بمجرد انك تبلشي واستمروا guys، استمروا، بلشوا، استمروا، واكيد رح يجي يوم وتوصلوا للي بدكم اياه. فما في شي مستحيل guys، يعني اللي وصلوا مو احسن منكم اكيد. يعني بعرف كيف بوصف لكم، انكم تبلشوا بخطوة وتستمروا، هاد انجاز guys، احسن من منكم ما تعملوا اي شيء وتستنوا تستنوا في الحلم انه يجيكم guys. يعني لازم تسعوا حتى توصلوا اللي بدكم اياه. لازم تغيروا انفسكم اولا، يعني حبوا حالكم وما تقارنوا حالكم حدا تاني، و وثقوا في حالكم. فما احد يستحق الثقة غير حالكم، لانه اي احد رح يغدركم. ما في يعني اصحاب guys. ما ومثل ما يقولوا، من علامات حب الله لك هو تنوير بصيرتك واكتشاف حقيقة الناس اللي من حولك. واكيد في ناس راح تقلل منكم ورح يحبطوكم ويقولوا لكم ليه ما راح توصلوا لشي بهذا الشي وما راح توصلوا وشي فارغ، مثل ما عم واجه انا الان. فكتير ناس يقولوا لي او ما راح توصلي لشي في اليوتيوب. Okay انا ما عندي كتير متابعين، بس اكيد رح يجي يوم ورح يصير عندي متابعين ورح يصير الف الناس عم تشوف فيديوهاتي القديمة، مثل في كتير ناس عم تشوفني هلا من المستقبل بقول لكم hi، I love you. So yeah، الله ما دام حط لك شي في عقلك ف رح توصلي له اكيد. فالله يعني ما حط لك شي هد على الفارغ او ليه هيك. لا عليكم فيه. رح اعمل blush من كيكو. امنوا بحالكم، مو لازم كل الناس تامن فيكي او تصدقك، المهم انتي تصدقي حالك انك رح توصلي يوم ما. وتفائلوا خير، كما مثل ما يقولوا تفائلوا خير تجدونه. بما انه عنا الله فما في شي مستحيل. إلها لكم مرة تانية ومرة ثالثة ومرة، ما في شي مستحيل guys. انتم حطوا شي في عقلكم واسعوا اليه ورح توصلوا اكيد. واصبروا guys، مو كل شي يجي سهل. اصبروا اصبروا اصبروا، الصبر بفتح الفرج. رح نعمل highlighter مثل ما عم كنت اقول. طارت الفكرة. بلشوا ولو بخطوة بسيطة guys، والحلم الكبير يتحقق بخطوات بسيطة تعملها يوميا في روتينكم، هيك تعملوها كل يوم في روتينكم، فهيك عم تكبروا حلمكم وحلمكم رح يبلش يتحقق بالخطوات البسيطة اللي عم تعملوهم كل يوم في يومكم. الفشل مو نهاية، الفشل دليل انك عم تحاولي، وكل محاولة تقربك لحلمك وهدفك اكثر. Okay اعمل عيوني وبرجع لكم لانه ما بقدر هيك اعمل قدام الكاميرا، ما بركز. والعيون لها تركيز guys لانه هي اللي راح تبرز الميك اب والملامح. بنات انا لما بتخيل حالي اني صرت YouTuber وفي بلاد احلامي اللي هي دبي ان شاء الله، يعني بفرح وكاني حققته. ف شو راح اعمل اذا حققته عن جد؟ فانتم لما بتتخيلوا حلمكم وتفرحوا لما تحققوه شو راح تعملوا؟ فحاولوا انكم تسعوا وتعملوا مستحيلات انكم توصلوا لحلمكم. فاكتبوا حلمكم باش اكتبوه علقوه باش تذكروا حالكم بيه، واكيد راح توصلوا. فعملت عيني، راح اعمل lip combo. وهاد الميك اب شوفوا، وهاد ال outfit هيك basic line هيك طلعة بسيطة. وبدي اختم هذا الفيديو انكم لا تأجلوا حلمكم، ابدوا اليوم ولو حتى بخطوة بسيطة. فحلمك يستاهلك وتستاهلي انت انك تعيشيه. And I love you all.